السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم هلا بحلقة جديدة بدنا شلون نساوي الخبز بالبيت. كثير سهل ما بده شيء، فهي عبارة عن 3 كاسات طحين، بدكم معلقة صغيرة ملح وبدكم المي كاسة ونص. لكن أنا حزيد له مشان يطلع طري أكثر، حزيد له 3 معالق كبيرة زيت، وحزيد له 3 معالق حليب بودرة كبيرة طبعا، معلقة كبيرة سكر. فإذا ما بدكم هدول ثلاثة، 1 2 3 بتصير ملح وطحين ومي بس بيصير. بس انا مثل ما قلت لكم مشان تطلع طريه حنحط لها الحليب البودره مع الزيت وشويه سكر، يعني اللي عنده، اللي ما عنده مثل ما قلت لكم كله بصير. وبنحط لها كاسه ونص مي. هلا شو حطيت؟ طحين 3 كاسات، معلقه صغيره ملح، معلقه كبيره سكر، 3 معالق كبار حليب بودره. هلا بنخلطهم مع بعضهم على البطيء شوي مشان ما تغبر، يطلع غبره كثير. بعدين بنحط الزيت والمي. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي. هذا بنحط 3 معالق زيت، 1 2 3. هلا بنحط كاس ونص مي شوي شوي. نخليها تنعجن 8 دقايق. وإذا لقيتوها ناشفة حطوا لها معلقة شوي شوي مي، بس معلقة كل مرة وشوفوها قبل ما تحطوا المعلقة اللي بعدها. إذا طحين أسمر بده مي أكثر، ها انتوا على حسب شو الطحين اللي عندكم. بخيناها بشوية زيت، هلا نغطيها ربع ساعة بنرجع لكم. هلا رجعنا ننزل العجينة ونزينها ونقطعها بعدين حوالي 60 جرام كل خبزة لنشوف كل قطعة. هلا بنزينها طلعت 1200 جرام. فهلا بنقطعها ل 60 جرام قطعة. فكم واحدة بيطلعوا؟ 10 20 قطعة بيطلعوا. هاي 60 جرام بنحطهم ونغطيهم. هاي كمان مثلها. هلا بنساوي الثانية، وهدول شو بنساوي فيهم؟ بنساويهم طابات. شايف شلون بتحطوهم بين ايديكم اصابعكم هيك؟ شايفين شلون هيك بتنزلوه. سكرت على حالها. هلا هي بتغطيها شي ربع ساعة ثانية، نص ساعة ثانية لحتى ترخي. بعدين شايفين شلون حركة ايدي اصبعتي بدورها وبكبس عليها بالابهام. شايفين شلون؟ بدي اعيدها. شايفين اصابعي شلون؟ شايف شلون ما احلاها طابت؟ هاي كلهم بنرجع لكم. أقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله يحمينا من كل الأمراض والأوجاع يا رب، يسترنا دنيا وآخرة. قولوا آمين. يرزقنا دائما وأبدا. قولوا آمين. لا تنسوا تصلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شايفين ما أحلاها؟
هذول بيرخوا بعد شوي، نضخم شوية زيت كمان مشان ما يلزقوا على الكيس. حاطط لهم تحتهم ورقة شمع. شايفين شلون الأصابع شلون بالدورة بكبس عليها بالإبهام حتى سكرها من تحت. شايفين شلون سكرتها؟ خلصت. الدبيرات شوية مشان ما يشفروا. نسوي الثانية، نغطيهم، نرجع بعد شي ربع ساعة. فهلا عندي هي ما شاء الله ما أحلاها. هلا نبخ ورقتين شمع، اللي عنده اللي ما عنده بده طحين. أنا مشان ما كركب ووسخ حساوي بالشمع. وهلا بنحط عليها طابة العجين بنكبسها، وبالوقت هذا أنا بكون محمي هي مقلاية حديد على نار وسط. وعندي ملقط مشان امسكهم، بحاول جهدي اساوي مدور. هيك ما موسخ طحين وما طحين، بس اللي بده بطحين بصير بطحين. تحطوا شوية طحين على السطح هون، وبتساووا الشوبك مع الطحين هون مشان ما يلزق. شايفين اللهم صل على النبي شلون طري ورقيق ما أحلاه. شايفين هذا بتساوي شي ما بدكم فيه، خبز بتساوي فيه شو ما بدكم. خلاص هذا نقيمه كمان. شايفين ما أحلاه؟ حطه هون. واحد تاني بنساوي نخليها مخضاين مشان يتموا طرايا، بنساوي غيره. وكل شوي شوي نمسحها بشوية زيت مشان ما ايش ما يلزق. وهي ابني عم يساعدني الله يرضى عليه. شايفين هذا غير التكنيك. شايفين شلون التكنيك تبعه؟ ماسك الورقة من جنب وعم يروح بالشبك لجهة واحدة بس. فنان الله يحميه. حطه يلا وبسم الله دورها. ابني ما لحى رأسا نساوى سندويشة جبنة شطي مطي. أرجوني إياها شطي مطي.
ما شاء الله. هذا آخر واحد والحمد لله. خلصنا. شايفين اللهم صل على النبي بياخذ العقل. إن شاء الله تجربوها ببيتكم يعجبكم، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب، كلهم هذول ما أحلاهم. طلعوا كم رغيف يا حزكم؟ نسيت. طلعوا تغرفة كتير على 60 جرام. هيكم أحلاه فرد ولا أحلى منه. شايفين؟ تحطوا جواته جبنة، زعتر، لبنة مسبحة، حمص، اللي بدكم إياه، دجاج، بيض. شايفين ما أحلاه؟ إن شاء الله جربوا ببيتكم يعجبكم، ولا تنسونا من الدعاء. الله يحميكم ويحمينا. قولوا آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.